المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلكم بخير على خير؟ نتمنى كلشي يكون على خير داخل الوطن وخارج الوطن، والله يحفظكم والله ينجيكم والله يسر اموركم يا ربي امين. اليوم انا تاني عارضه عليا واحد الصحيبه حتى هي، وتغدينا الكسكسو ما شهيتكم. واليوم دابا خرجنا للربيع ودايره لنا صيكوك اللي هو هذا صيكوك بالدرق، وها هو اللبن خرجناه هنا ورجعنا باش ناكلو. كما كتشوفوا غنخويو اللبن هنايا، ها هو كما كتشوفوا. ايوا غادا نبداو نهزو اللبينه وناكلو صيكوك، وان شاء الله يعجبكم هذا الشيء وتعاونوني وتبارطاجيو مع اهل ديالكم والاصحاب ديالكم، وديروا لي abonner abonner عاونوكم نعيمه فلوك. يلا ما تخلاوش عليه هذا الشيء ضل هادشي. اليوم انا كنعطي الدجاج ياكل كما كتشوفوا، ها هو غادي نوريكم واحد الحاجة ان شاء الله غتشوفوها. الدجاج انا في البادية، وهاد الدجاج راه ديال صاحبتي وحال اختي، ويعني الناس عزازين عليا. وان شاء الله غادي نوريكم واحد الحوايج اخرين، نتمنى الله يعجبوكم هاد الحويجات، وبارطاجيو لي هاد الفيديو مع الاهل ديالكم والاصحاب ديالكم، دعموني. انا معوله على الله سبحانه وتعالى ومعوله عليكم نتوما تعاونوني في هاد القناة نعيمه فلوغ، وتعاونوني ان شاء الله. كما كتشوفوا المشاهدين هذه راه مريوت، ومريوت راه مزيانه بزاف الحوايج، بزاف الناس راه كتشربها مزيانه للامراض. الانسان يدير غير كويس ديال الماء. ها انتم كما تشوفوا ها هي موجودة هنايا، ها هي. هذا راه اليازير كما شفتوا وريتكم في الفيديو السابق، هذا راه يازير. شوف الشيبة، يعني اي بلاصة حطيتي فيها شي حاجة كتنوض بلا ما تغرسوها، بلا ما تهتموا بها. يعني هذه راه مطفيه فيها الماء كما كتشوفوا هنايا، راه دايرين الماء هنايا تيجبدوه غير بالسطل. وهذا اليازير شوف ما شاء الله اليازير كي داير، شفتوا؟ ها نشوف اليازير هنا ما شاء الله كي داير. قربي ليهم المشاهدين يشوفوا هاد البلاد تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله، كلشي فيها صادق. وهذه راه هي مريوتها، هي هنايا راه بحال الشجر. هاد مريوت راه مزيانه للسكر، مزيانه للمرض الخيب، الله يسر الله ينجينا وينجيكم وينجي جميع المسلمين. انا براسي تندير عريش بحال هكا صغيور، تنديرو في المطيب وتنشربو مرة مرة. مزيان لل tension اللي طالع عليه الضغط، ومزيان حتى الناس اللي عندهم الامراض وداكشي، وتيحمي الذات. ان ديك المرورية كتحمي الذات، راه داوي عليها داك الفايد الدكتور الفايد، داوي عليها الدكتور العياشي، دا بزاف الناس الدكاترة اللي داويين على هذا الشيء ديال سميتو. هنا كاينه البقوله، ها هي شفتوها، ها هي البقوله. الدار نقية حيت حدا الدار ما فيها حتى شي حاجة. ان شاء الله تعالى ملي غادي نكون غادا ان شاء الله غادي ناخذ شوية ديال البقوله وغادي نديه وغادي نصايبو معاكم وغنطيبو معاكم ان شاء الله. ونتمنى عند الله يكون كلشي بخير على خير. هذا الزرع تبارك الله نتوما كتشوفوه، الانسان تيسقي عويناتو في هذا الربيع وهذا الشيء، ان العيون حتى هي كتمتع في هذا الجو ديال الربيع. نتوما شوفوا البقوله تبارك الله ما شاء الله، ها هي على مزيناتها ونقيه. ان شاء الله انا ملي نبغي نمشي ان شاء الله غادي ناخذ البقوله وغادي نديها وغادي سميتو. شوفوا كما كتشوفوا السالمية، ها هي حتى هي السالمية، ها هي حتى هي بلا كيحطوها عريش وكتنوض لهم داكشي ما شاء الله. انا عندي نيت حاطه غير عريش ديال اليازير حتى الشرجم ديال الكوزينة، دايرة في واحد المحيبق، وتن مرة تناخذ منها عريش الا بغيت نطيب به ولا بغيت فيا شي حوجيه ولا شي حاجة تنديرو فيه. ايوا نتمنىكم تبارطاجيو لي الفيديو مع الاهل ديالكم والاصحاب ديالكم والاخوان ديالكم يا ربي امين. ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم، وديروا لي abonner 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 مكم نعيمه فلوغ. دعموها وعاونوها، محتاجه الدعم ديالكم. كما كتشوفوا الناس، راه انسان ما عنديش باش غندعم راسي الا بكم نتوما. ان شاء الله نتوما اللي غتدعموني وانتم اللي غتوصلوني بجهد الله والرضاء ديالكم يا ربي، امين. ونتمنى فيديو اخر ان شاء الله. المشاهدين، حنا اليوم غادي داك الباب مشينا كلينا، عرضت عليا واحد الصحيبه ديالتي، دارت لينا الغدا بالكسكسو ما شاء الله، وعاود مشينا للربيع كلينا سيكوك. واليوم بغيت نوريكم واحد الحاجة اللي هي تيقولوا لها هنا التوفري، وهي كتكون خزانه ديال الزراع وديال التموين ديال البرد، يعني اللي بحال كيكون الجفاف، الله يحضر السلامة، ملي كان تيدوز والناس سميتو. تعالوا معايا تشوفوا ان شاء الله، غادي نشوفوا معاكم ان شاء الله. هنا تيخزنوا هذا الشيء ديال الزراع، كيخزنوا العدس، الحمص. هنا كاينه واحد الدجيجه قارقه باش تجيب لهم دجيجات صغيورين باش يكبروا ان شاء الله، الله يوفقها. كما كتشوفوا هذا راه كيحطوا فيه، هذا راه خوا ليهم، هذا خوا، ولا كان عندهم واحد اخر هنا هو عامر سادين عليه. هنا كما كتشوفوا ها هو سادينو، هنا حاطين الزرع وحاطين كاع داكشي ديال يعني التموين ديال كما تنقولوا حنايا ديال الزمان، كيكون الجفاف تيكون هذا. وان شاء الله وغادي نمشيو نصوروا ثاني ان شاء الله في واحد الابيار، ابيار اللي ليهم زمان. باش كانوا المشاهدين، هذا واحد البير اللي كان كيسقي منه الدوار كامل، الدوار كله كان كيسقيو منه، وهو راه عامر نيت بالماء، وبناو ليه داك الحويط، حيدوه غير بالياجو بالحجر. هادشي كان كل هاد الدواره، هاد الدوار كلهم كانوا كيسقيو منه، كياخذوا الماء، كيوردوا البهايم، كيديروا كل شيء، يصب لهم منه، يشربوا منه. ولكن مني تيطيحوا لهم الدراري صغار هنا، ها نتوما كتشوفوا كانوا كيخافوا لا الدراري تيطيحوا منه، كيدوزوا للمدرسة وداكشي تيبقاو يطلعوا عليه، وتيخافوا ما يديروا لهم هاد الحجيرات هادو والتراب وداكشي، وبناوه. ها نتوما كما كتشوفوا هو راه هنا راه باقي فيه الماء، ولكن جات مني شافوا داروا شكايات وداروا هذا، على حساب الوليدات كيخافوا عليهم، على حساب الوليدات كيخافوا عليهم، حيد من عند البوق، كيخافوا الوليدات اللي يطيحوا لهم كيكونوا دايزين للمدرسة. ايوا تابعوني نشوفوا ان شاء الله. هنا الدولة من عند الشكايات وهذه دارت لهم الدولة واحد العوينة اللي هي هذه كلفت بها صاحبتي، هي اللي كتحل ليهم كتسد ليهم، داروها ليهم. ها انتم كما كتشوفوا. ودابا مالين الدوار الحمد لله ولا عندهم الماء ولا مريحين في المياهات كما كتشوفوا. ها انتم الماء ما شاء الله، ولا ما بقاوش مساكن مقهورين في المياهات، ما بقاوش مقهورين حتى الدولة دارت لهم هذا الشيء، ولا كانت تتخلص عليها. هذيك واحد صاحبتي هي اللي مقابلاها، كتخلص منهم في الشهر، ايوا كتطلقها ليهم، كتطلقها ليهم ملي تيبغيو يعمروا الماء، ومني كيساليو كتسدها وكتدير. ايوا هذه مشاهدين، بارطاجيو معكم الفيديو، كون ان شاء الله عجبكم هذا الشيء، وبارطاجيو معكم الفيديو وديروا abonner معكم نعيمه فلوغ. هي في البادية اليوم، وان شاء الله نهار الحد راه غادي نكون في كازا، ونوريكم داكشي اللي غادي ندي من العروبية، واللي غندير البقوله، وغندي بزاف د الحويجات مع صحاباتي ان شاء الله. ونتمنى الله يحفظكم والله ينصركم والله يسر امركم. وهذا الشيء غير اجر، يعني غديروه معايا، تبارطاجيو ليا وديروا لي ابونيات وتطلعوا لي القناة ديالي حتى انايا ما تمشيش ليا. ونتمنى يعجبكم كلشي هادشي، والله يحفظكم والله ينصركم والله يسر امركم داخل الوطن وخارج الوطن، البنيات الوليدات الامهات الابهات، الله يحفظكم والله ينجيكم من كل اداء. ونتمنى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.